عسوم، ايه؟ بقولك دلوقتي انت قعدت تقول عايزه استحمى استحمى، ماشي صح؟ وبعد كده دخلت استحميت وما سمعتش كلامي والميه سقعت عليك جوه، ها؟ وانا عاوز استحمى. لسه عايز تستحمى تاني؟ اه. طب هي مش انت لما دخلت وما سمعتش كلامي وما استنيتش لغايه لما الميه تسخن راحت الميه دخلت جوه سقعت عليك وطلعت تجري؟ طلعت تجري بسرعه تقولي الميه سقعت الميه سقعت، صح يا عاصم؟ لا كنت سجل يا بابا هو يعملها، انا مالي. انت مالك؟ بس انت بتسمع كلام ماما عشان لما ماما تقولك استنى يا عاصم تستنى، ماشي؟ بابا ممكن بيستعملش احلى. ايه؟ بابا كان بيستعملش كده احلى. هي الميه لازم تستنى عليها شويه تسخن وبعد كده ايه تستحمى، ماشي؟ هتسمع كلام ماما بعد كده؟ هسمع. ايه بصلي كده. هسمع. باي. باي. طب قول والله. والله. هتسمع الكلام بعد كده؟ اه. طيب اما نشوف بقى.